السلام عليكم العائله، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون على خير. مرحبا بكم في قناتي لا فامي مريم. نتمنى الاشتراك والدعم، لي لايك ولي كومونتير زوينين بحالكم. اليوم غادي نقدم معكم واحد طورطيه كتجي رائعه جدا وتجي بنينه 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 وسهله. وغنقدم معكم واحد العصير د الحامض حتى هو زوين زوين بزاف خطير. مكونات بسيطه، نتمنى تجربوهم وتقولوا لي في لي كومونتير كي جاوكم. غادي نوريكم كي كتجي من الداخل، تجي رائعة رائعة جدا وبنينة. ونبداو على بركة الله. مقادير: عندي واحد 3 ديال البطاطات، قطعتهم مرصويات صغار وراه مقليين. الا بغيتو تسلقوها سلقوها، انا كتعجبني مقليه. عندي واحد شويه ديال الصوصيط، واحد شويه ديال لاداند ولا صدر الدجاج، بصيله مشلضه، قريعه محكوكه، شويه ديال الفلفله حمراء وشويه خضراء. وعندي شويه ديال الزويته نباتيه، الخرقوم، الابزار، الملحه والتحميره وبودره ديال الثومه. اول حاجه غادي نوضع شويه ديال الزيت، غادي نوضع البصيله ديالي تشحر، غادي نوضع الفليفله الوان، اللي ما عندهاش دير غير خضراء، واللي عندها الصفراء تزيد حتى الصفراء تجي زوينه. غادي نضيف شويه ديال البودره ديال الثومه، اللي ما عندهاش دير واحد الراس ديال الثومه محكوك. شويه ديال المليحه، وشويه ديال الابزار. غادي نردهم فوق البوطه، غادي يتشحروا ليا حتى يوليو مذهبين. واسمحوا لي راه مشى لي واحد المقطع، بغيت باش نبقى نوريكم ايطاب ايطا. ساعه مشى لي واحد المقطع. المهم بعد ما تشحروا ليا غادي نزيد لاداند ديالي والصوصات، وغادي نخليهم، غادي نزيد معاهم غيتشحروا شي شويه، وغادي نزيد معاهم التحميره والخرقوم، وغنبقى نشحرهم حتى يشدوا، حتى يدخل فيهم الطياب. ونزيد ديك القريعه محكوكه صافي. وها هي واجده الحشوه ديالي. بالنسبه لديك لاصوص اللي غادي نرافق بها هذيك وي ما عرفتش كيسميوها، باش غادي نجمع الطورطيه ديالي. غادي نستعمل 2 حبات ديال البيض، واحد نص ضانونه مسوسه، نص كاس ديال الحليب، مليحه والابزار والخميره، نص خماره حمراء، و4 ديال الفرماجات. ضفت هذوك 2 بيضات، وغادي نضيف دوك 4 ديال الفرماجات، ونضيف الابزار شويه مليحه حتى هي شويه، نصف خماره حمراء، نص كاس ديال الحليب، ونصف دانون مسوس. بالنسبه لهاد القوام اللي درت، يعني درت ديال 3 ديال الافراد، ما درتش بزاف. اللي عندها العائله تبارك الله كبيره دير اكثر. غادي نميكسيهم، اللي ما عندهاش هاد الميكسور ديرهم في مولينكس.
صافي البنات، هانتوما بعد ما ميكسيتهم مزيان غنشد ديك البطاطا ديالي مقليه غير شويه ماشي بزاف. نتوما شفتوا كي بقات بيضه، غنضيفها على ديك لاصوص ديالي وغنضيف داك الخليط ديالي. وغادي نحاول نخلطهم باش كلشي ياخذ ليا ديك العطريه كتجي زوينه، كتجي بنينه بزاف. صافي كناخذ اللاطه ديالي. بالنسبه لي عندها لاطه ديال الدجاج، انا هذه عندي ما كتلصقش، اللي عندها كتلصق ديرها دير لها دهنه بزبيده باش ملي تقطعوها ما تلصقش ليكم. صافي كنحاول نقاد الخليط ديالي في ديك اللاطه. صافي البنات غادي ندخلها للفران على عافيه مهيله باش طيب لي على خاطرها وتنفخ ليا، حيت كتنفخ شي شويه مع ديك الخميره والبيض. صافي البنات، ونقدم معكم العويصير اللي عويصير خطير جدا. عندي انا معتمد هذا العصير، وغيولي عندكم حتى نتوما معتمدين حيتاش زوين بزاف كيجي بنين. عندي حامضه مجمده يعني تكون بايته ليله في الثلاجه، ولا المهم حامضه مجمده. انا فاش كنشري الكميه ديال الحامض ضروري كندير واحد 4 ولا 5 في الفريغو. عندي 2 ليمونات، 2 تفاحات، بنانه، ضانونه مسوسه، وسنيده على حسب الخليط. غنقشر داك الحامض، غادي نحاول ناخذ غير القشره الرقيقه الفوقانيه. حاولوا تاخذوا موس يكون ماضي شي شويه، حاولوا تاخذوا ديك القشره غير الصفراء، حيتاش البيضه الا درتوها كتعطي شويه ديال المروره. هانتوما البنات كنحاول نحيد داك البيض نتخلص منه. وغادي نحاول نقطع الحامضه ديالي، نحيد لها داك البيض كامل ونحيد لها العظيمات. ضروري نفليوهم مزيان، ما يبقى لنا حتى عظيم وما يبقى لنا حتى طريف من هذاك البيض. صافي البنات، عاوتاني كناخذ ليمونه ديالي كنقطعها حتى هي، كنحيد لها حتى البيض. اللي عندها ليمونه وحده كبيره ديرها، انا متوفرين عندي وحيدات صغيورين 2، درت 2 صغيورين. هانتوما كما شفتوا حتى هما نفس الشيء، كنحيد لهم العظيمات، كنحيد لهم داك البيض والفوقاني القشره ديالها وحتى البيض. المهم داك البيض راه كيعطي المراره في العصير. هانتوما بعد ما كملت الليمونات ديالي غادي نضيف يطرو ديال الماء. في هذا القوام كندير يطرو ديال الماء. سنيده على حسب الذوق، ولكن في هذا العصير كندير سنيده بزاف باش كيحاول يتغطى لي داك لوغو ديال الحامض، ما كيجيش مجهد بزاف. نتوما شفتوا درت سنيده 3 ديال المعالق ومازال عاوتاني غادي نزيد.
غادي ناخذ الخليط ديالي وغادي نصفيه باش نتخلص من داك القشور اللي كيبقى. غادي ناخذ داك الخليط ديالي غنردو للمولينكس. غنضيف عليه دوك 2 تفاحات صغيورين ولا تفاحه كبيره، المهم كنضيف غير وحده، غير انا متوفره دابا عندي الصغير، وداك وبنانه. اللي بغات تزيد البنان تزيد زعما البنان كتر. انا تندير دابا غير بغيت كندير 2 3 د البنانات، المهم على حساب. كنضيف داك دانون مسوس كامل، حيت هو اللي كيتقل ليا القوام ديالي ديال العصير، ما تيخليهش يعني جاري شويه. كنزيد سنيده، هانتوما كما شفتوا، يعني في المجموع درت 5 ديال المعالق، ولكن راه كيجي عادي، ما كيجيش حلو، باش كيتهرس لنا داك ديال الحامض. ها البنات، هانتوما من بعد ما طيبت الطورطيه ديالي تتجي بنينه بنينه بزاف. انا نيت كنذوقها معكم كتجي خطيره وسهله دغيا تتوجد. راه هنايا تقلبوا لي المقاطع، ولكن ماشي مشكل قبلوا عليا. خاصني نقطع عاد نحط لكم تشوفوني كنذوقها. قبلوا على اختكم، المهم اهم حاجه هي البنه. هانتوما كي كتجي من الداخل كتجي زوينه، كتجي زوينه بزاف. يعني غتجربوها وغتولي معتمده عندكم، نهار اللي تحصلوا ديروها دغيا دغيا. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتمنى الاشتراك ديالكم والدعم ديالكم، وتسناوني ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. عندي ما نعطيكم بزاف ان شاء الله، كنتمنى غير تدعموني وتساندوني. السلام عليكم.